يعطيك ألف الله عافية. يعافيك. صباح الخير. صباح الورد. يا هلا فيك عازف العود وأيضا الملحن غسان عبد القادر زوين. أهلا وسهلا فيك وصباح الخير. بداية شو هالعزف الرائع والحان فيروز من الصباح. أشكرك. طبعا بتعرفي لازم الصباح دائما أكيد دائما يرتبط الصباح بفيروز. بالضبط. ولكن احكي لي عن بداية مسيرتك أستاذ غسان، كيف بدأت وكيف اكتشفت ولعك بالموسيقى وأيضا الفن؟ بدأت من الصف الثالث تقريبا، وكانت الآلة هي آلة الناي. الناي؟ الناي أو الفلوت نحن بنقول له. فبدأت بآلة الفلوت وبعدين انتقلت إلى آلة العود. فالانتقال كان من آلة لآلة تقريبا أسهل من أنك تتعلمي آلة من أول وجديد. طبعا تختلف كآلة نفخية وكآلة وترية. نعم. ولكن ليش اخترت العود؟ يعني هلا اكيد هو رمز الاصاله الشرقيه والطرب الشرقي، ولكن شو اللي جذبك تجاه العود واللي يمكن خلاك تنتقل من الناي الى العود؟ طبعا آلة العود آلة شرقيه ومحببه بكافه بدول الخليج ولا في سوريا، دائما الآلة هي الاساسيه. وطبعا نحن كنا وقت نسمع على فريد الأطرش او نسمع العازفين المتمكنين في العود فكان يشدنا الى آلة العود، ولذلك اخترت العود. يمكن أكيد في علاقة بيبدأ العازف والملحن يبنيها ما بينه وما بين آلته. نعم. هل في علاقة خاصة تجمعك بعودك؟ أكيد. طبعا بديت في العزف، في بداية العزف ممكن اللي عم يعزف ما بيشعر في الآلة أو ما بيشعر في النغمات أو في المقامات، بس ولكن كل ما تعمق كل ما بيحب الآلة أكثر وبحب آلة العود، لأنه بصير بقى تترجم له أحاسيسه ومشاعره. صحيح. فحتى ممكن اكتب كلمات فعبر عن الكلمات في آلة العود. جميل. فهي ترجمان للمشاعر وأيضا الأحاسيس. حابين تسمعنا كمان شيء؟ حاضر. تغير شيء لقيت انت مثل ما كنت بطبعك، ما تغير شيء لقيت انت مثل ما كنت، حلفت لك باغلى شيء في بعدي عنك تغير. نسيت ظلمك وسامحتك، وانا من طيب صدقتك نسيت ظلمك وسامحتك، ولا بالمثل عملتك حملني الشوق لك ورجعت، حملني الشوق لك ورجعت. بطبعك ما تغير شيء لقيت انت مثل ما كنت، بطبعك ما تغير شيء لقيت انت مثل ما كنت، حلفت لك باغلى شيء في بعدي عنك تغير. طبعا هي كلمات الشاعر أنس عباس والحاني. ما شاء الله جميل جدا. ولكن اليوم يمكن انت اليوم مش فقط عازف على آلة وانما ايضا انتقلت للتلحين. شو اللي خلاك تتمكن من هذه الموهبة وتنتقل أيضا إلى التلحين؟ طبعا التلحين كان كبداية ممكن ترجم بعض أغاني شعبية، لحن أغاني شعبية، ولكن لحتى انتقل للتلحين اللي هو صحيح دائما بحاجة الموسيقي إلى ثقافة موسيقية. الثقافة الموسيقية هي اللي خلتني أطلع على القوالب الموسيقية اللي بيتم فيها التلحين. يعني مثلا عندنا تأليف آلي وتأليف غنائي. من التأليف الآلي مثلا السماعيات، اللونجات، المقطوعات الموسيقية، البشارف وغيرها، أنه ننتقل إلى التأليف الغنائي. التأليف الغنائي من الأغنية الشعبية، القصيدة، الموشح، الأناشيد.
فكلها هي تدخل ضمن القوالب. لازم أنا أكون مطلع على هذه القوالب لحتى لا يتم الخلط ما بين النشيد وما بين الأغنية، لأنه كل وحدة لها إيقاعات خاصة. نحن من أحيانا نشوف النشيد، نستمع إلى النشيد نعرف أنه هذا نشيد من خلال القالب. مثل الأغاني الشعبية في الإمارات نسمع شعبي، كيف نميز أنه الشعبي؟ من خلال القالب. أيوة القالب، فنقول هذا يعني. على ذكر الموشحات، فيك تسمعنا شيء؟ نعم. أكيد دائما الموشحات لها مكانة خاصة في قلوبنا طبعا نحن كشرقيين، ويمكن مع وجودك اليوم حابين نستغل الفرصة. زانه الحور وساعد الطرف القدر، غزال زانه الحور وساعد الطرف القدر، يريك إذا بدا وجها حكاه الشمس والقمر، يريك إذا بدا وجها حكاه الشمس والقمر، براه الله من نور فلا جن ولا بشر، براه الله من نور فلا جن ولا بشر. يعطيك العافية. اليوم لما نحكي عن دور آلة العود في حفظ موسيقانا العربية وموسيقانا الشرقية، كيف بيلعب العود دور مهم وبارز في الحفاظ على روح الموسيقى الشرقية؟ طبعا نحن إذا رجعنا للعود بنشعر أنه هو آلة تراثية ارتبطت مع التراث، مع الفلكلور، مع هذا صحيح. فبنيجي نحن وقت في دولة الإمارات مثلا، أنا وقت بدي أعبر عن الأغاني الشعبية أو الأغاني الخليجية لازم يكون هناك في إيقاع خليجي، فالإيقاع الخليجي والإحساس هذا والطابع هذا لا يترجم إلا على الآلات الوترية وعلى آلة العود. يعني مثال هلا إذا جينا على هذا الرتم الخليجي نحن بنعرفه منين؟ من خلال العزف على العود. إن في الآلات الموسيقية أحيانا يضيع نغمات المقام وتضيع الإيقاعات. صحيح. فلذلك نحن بنترجمها على آلة العود بيكون أفضل للأغاني الفلكلورية أو التراثية. بالفعل، يمكن دائما الآلات الوترية لها المرونة الخاصة، وقادرة إنه هي تمثل بالفعل وتعكس قدرة على التعبير أكثر، قدرة على التعبير أكيد. قادرين ننتقل خلينا نحكي مشاعر مختلفة بالآلات الوترية. وما بتحمل طابع واحد مثل عكس الآلات الأخرى. ولكن اليوم يمكن قد ايه مهم إنه الملحن والعازف يشارك في بعض الفعاليات والحفلات ليقدر يمارس هذه الموهبة، وأيضا يكون ضمن جماعة ليرتقي بالفن والموسيقى. طبعا هو الثقافات الموجودة، يعني أنا في دولة الإمارات لازم اطلع على ثقافات دولة الإمارات لحتى أحسن أواكب عصرها وأحسن أستطيع أني أعبر عن الموسيقى ويكون مقبول بالشكل هذا. ولذلك لازم أنا انخرط في فرق موسيقية، في الندوات، في هذا لحتى أحسن أضيف شيء جديد إلى
ما أملكه من الثقافة الموسيقية. طيب عزفنا لفيروز وعزفنا نعم. شيء خليجي وموشح نعم. أيضا، حابين شيء لا يمكن خلينا نحكي مصري؟ مصري عادي. الله طبعا المصري لازم ام كلثوم، العرض على ام كلثوم اكيد ختامها مسك. اكيد شكرا كثير لك. كنت معنا الملحن والعازف وايضا المطرب غسان عبد القادر زوين، نورتنا وسعدنا جدا بوجودك معنا، بالفعل كان لا يمل. اشكرك واشكرك على حسن المقابله والاستضافه، واشكر قناه الفجيره، واشكر برنامج صباح الخير. نورتنا، سعدنا جدا بوجودك. مع جزيل. مشاهدينا وبهيك بنكون وصلنا لختام حلقتنا لليوم من برنامج صباح الخير يا وطن. انتظرونا غدا بنفس الموعد الا وهو الساعة 10 صباحا بتوقيت دولة الامارات عبر شاشة تلفزيون الفجيرة. مطلع الشمس، دمتم بخير.